سلام احبائي، مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo. نواصل معكم روتيناتي اليومية، وهذه تجميعه تاع اسبوع ولا اكثر. هنايا تفكرت بلي مازال عندي بقلاوه اللي جبتها من الترك، هذا بذوق الشوكولا، جبتها وفطرت بها، ما لقيت بها باش نفطر. هادو يعني جيراني كتر خيرهم يفكروا فيا كي شافوني en congé وكسرت دراعي وكل شيء، يعني يسقسوا على حوالي ديما par message وكل شيء، يقولوا لي واش خاصك، كما لقيتي يقضي لك نجيبو لك. هنا بعد جاب لي بسكوي، انا قلت له une boîte، جاب لي deux مع ال banane مع وهذه. يعني كل يوم هكي يبعثوا لي، كتر خيرهم، ان شاء الله مازال نولهم ما يتمناو وربي يجازيها. هنا في دارنا هنا لقيتها دارت كسكسي. شكون فينا اللي ما يشتيش كسكس؟ كسكسي بعد تاع يما وحدو بنا ترديت فيه. يعني نبغى يدي مكسرة، نعتمد على روحي، نهبط نقضي كي نعود قادرة نعدي على يما نفكر فيها دارنا وخوتي، ونغسل القش يعني بشوية ونسيس يعني روحي bien. أنا زريعة اليقطين إدمان، رجع لي واحد الوقت إدمان، يعني اكتشفتها surtout بعد زدت شفت الفوائد اللي فيها. شريت ب10,000 برك. هنا شوف هادو les lilas لقيتهم occasion 20 mille، يبانو بلاستيك ما نعرف يجو. وهاد ال parapluie كما تعرفو ديما يتكسرو، نشري هادي شريتها يعني الاخرى فيها مليحة فيها، يعني صامدة، normalement قال لي solide. يعني هادي شوفوا الشتا الله يبارك وكل شيء. من هادي كي نروح لدارنا، voilà هنا كيما رحت لدارنا لقيتها هادي بعد ايام، سباغيتي زدت جبت وكسرة خبز، voilà. يعني نقول ça y est يعني الحلاوة، mais ما نقدرش ساعة ساعة نرجع ناكل الحلو. هنا شفت شعري من نهار صرا لي l'accident ما زادش، ما نقدرش نمشط شعري، نريقل شعري نصبغو ولا نضفو ولا نقدر غير نمشطو. رحت عند la coiffeuse صبغتو وصبغت les racines ودارت لي brushing، الصبغه 130,000 و brushing 50,000، 50. قلشت روحي وبدلت حسنت نفسيتي و même temps اعتنيت بنفسي. انا الشوكولا هذا النوع يعجبني، 23 mille برك، caramel choco اولي مليحة، شربت لازم ولفت بيها، شريت الخبز voilà. وهادوك ما شفتو جابولي جيران كتر خيرهم، voilà مشيت بيهم. مرة نقول دوك نبدا نصوم، يا لطيف ما قدرتش نبدا، ان شاء الله بربي ان شاء الله نصوم قبل 4 ايام، بصح نصوم اكثر بلاك كان قدرت 10 ايام ان شاء الله. بكري موالفه كيما بعد يخلص رمضان نصومهم بعد ايام، تبدل الحال علينا ربي يهدينا ويشفينا كيف كيف. هنا زادو بعتولي تليتلي هنا au four، عجبني fort، داروه fromage sais pas gratiné من الفوق رايع بالفلفل وكلشي عجبني. مازال فينا نية بكري ومازالنا هي بالجيران، enfin ربي يجازيهم بكل خير، ربي يحفظنا كاملين. هنايا شريت برك بعد كانوا جايبين معاهم كاسكروت، قلت لهم جيبوا لي معاكم اليوم الثاني، يعني يحبوا يديروا الخير، هم اصلا ناس ملاح بزاف ما نحكي لكمش. كاين ناس يحبوا يديروا الخير هكا ويلفوا، مازالت فيهم نية تاع بكري ويهتموا بالجيران ويشوفوا ويفاكروا، عايشين يعني الدنيا والآخرة voilà. هنا كي زدت رحت مرة خلاف لقيتي ما بعد كسكس جبتو، هذا ال bouillon تاعو سخنتو تعشيت به، يعني مليح خفيف. Voilà، هادي يعني روتيناتي فيما يخص المشتريات، الاكل، كيفاش فوت نهاري مع الكسر اللي في يدي والجرح اللي في جبهتي. الحمد لله قاعدة نتحسن، واذا تحبوا نحكي لكم يعني كيفاش صرات لي كيفاش قاعدة ندير مع les analyses، يعني مع les contrôles و les visites. هادو كنت شريتهم قبل ما نروح لتركيا، شريتهم يعني بدا البرد والشتاء الخريف، شريت زوج داروا solde de bonne qualité. شوف هذا 38 والاخر 38، جاني هو قدي بصح مسيري في l'avant. ديتو ال cordonnier باش يحطوا لي في هذيك la machine اللي توسعوا، قال لي ما عرفتش كيفاه نطبقو ونحطو، قال لي نزيد نحاول معاه. عجبني هذا ما وهذاك noir 39 وجاني واسع، فهمت، بصح مليح confort. هذه هي la vidéo نهار اليوم. نشكركم على المتابعة ونتمنى منكم الدعم والاشتراك في القناة وترك التعليقات، اذا حابين نحكي لكم كيفاش صرالي l'accident التفاصيل نحط لكم la vidéo ان شاء الله. شكرا على المتابعة والى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله.